وصفه قديمة. قال له بطنها شوية توجعها وهاي. قال له سهلة، هاك حبوب كل وقت حبايه. قال شربيش وحده ما نزل الدرج بلكي تصير زين. شربت وحده شوية ماي. نزلوا بالدرج قال شلون صرتي؟ قالت زينة. والنعم. قال شنو هاي؟ كلبه بنت الكلب. قالت له انت وديتني للدكتور وظليت اعفط. قال اعطيني وحده كذابه. شرب وحده. قال اي والله صدق. اشرب التاكسي. قال والبياع ابو التاكسي شرد شنو؟ السر الثاني طبق. قال والبياع. قال اصعد. قال اخوي شو انت من اشرت لي؟ قلت للبياع وفطي. قال له والله وديت مرتي للدكتور والدكتور طالع حبوب وظليت اعفط. قال له والله ما اعطيني وحده. شرب وحده. قال له اي والله صدق. وقفوا بالترفكلاية المرور. قال له ما تطلع. قال له وانت شو عليك؟ قال له اطبق اعطيني السلمه والاجازه. قال له على من اعطيك السلمه والاجازه؟ قال له تعفط علي انا شلون؟ قال له هذولي ورطوني وطوني عبوب. قال له كذاب انت تعطيني وحده. شال له وحده وطاها. شربها. قال اوديكم للمدير. المدير عقيد قاعد بالمرور طب عليه طب تحية. قال له ايش بيك؟ قال له سيدي. قال له اطلع برا كلب ابن الكلب. قال له سيدي بس خلنا افهمك. قال له احكي. قال له هذولي ورطوني وطوني حبوب وظليت اعفط. قال له كذاب انت اعطيني وحده. قال العقيد. شرب وحده العقيد. قال لهم اوديكم للمحكمة. طبوا للحاكم. الحاكم قاعد والدنيا مقلوبة. العقيد طاب. قال له ايش فيك ابني؟ قال له سيدي. قال له اطلع برا. ولك تعفط على الحاكم. قال له سيدي بس خلنا افهمك. قال له احكي. قال له هذولي ورطوني ورطوني حبوب وظليت اعفط. قال له اعطوني وحده. انت كذاب اعطوني وحده. شرب وحده الحاكم. قال لهم طلعوا برا انتظار. صاع عليهم. قال لهم براءه.